السلام عليكم يا صاحبي، عامل ايه؟ يا رب تكون بخير. اتمنى تكون بتذاكر، ومش هقعد انبه عليك كتير بقى انك انت تذاكر الدروس اللي فاتت يا صاحبي. طيب النهارده هناخد ايه؟ النهارده نعرف يعني ايه بوردر. تمام، احنا عرفنا يعني ايه بادنج ومارجن والكلام ده كله، بقى عايزين نعرف يعني ايه بوردر بقى عشان خاطر نعرف نخش في الشغل بقى. طيب البوردر ده يا صاحبي يعني ايه؟ يعني الحدود. لو انت ترجمت كلمه بوردر اساسا دلوقتي، لو انت خشيت على جوجل ترانسليت وترجمت كلمه بوردر هتلاقيها ايه؟ هتلاقي معناها حدود. يعني انت لو بدلت الكلمه دي ببوردر وهنخش هنا كده وعملت مثلا كده، طبعا احنا مزودين اي ار زياده. تمام، خشيت هنا كده. تمام، وعملت ترجمه هتلاقي ايه؟ حدود. تمام كده. طيب فانت صاحبي احنا عايزين نفهم يعني ايه حدود. ان انا اعمل لك حدود حواليك. تمام يا صاحبي. تمام، يعني ايه الكلام ده؟ هو يعني ان انا، تعال نبص على شكل بوردر مثلا. تعال نفهم، يعني نروح على دبس سكول ونفهم شكل البوردر اصلا عامل ازاي عشان نعرف نعمل ايه زيه. تخش على السي اس اس وتخش على دروس الايه؟ البوردرز. طيب دلوقتي ده شكل البوردر يا صاحبي، اللي هو يعمل حدود حوالين الكلمة. تمام اهوت، حدود من فوق، حدود من تحت، حدود من على اليمين، حدود من على الشمال، والحاجات دي كلها. شفت الشكل يا صاحبي؟ يلا بقى نطبق مع بعض. طيب تعالى كده. احنا دلوقتي عايزين ايه؟ احنا عندنا H1 فاحنا محتاجين نعمل له بوردر. طيب احنا كتبنا كلمة بوردر، الخاصية اسمها ايه؟ بوردر. ونفتح الكولون ون ايه؟ ونسيب الايه؟ السيمي كولون بره كده. طيب البوردر ده بيتكتب ازاي؟ اول حاجه انت بتكتب البكسلز بتاعته. يعني ايه؟ يعني انت عايزه يبقى كام بكسل؟ 1 بكسل، 2 بكسل، 3 بكسل، السمك بتاعه. تمام، وبعد كده انت بتكتب نوعه، هل هو سوليد ولا داشد ولا ايه بالظبط. بعد كده بتكتب اللون بتاعه. تمام، يبقى انت مثلا عايز البوردر يبقى 1 بكسل سوليد. طب يعني ايه سوليد؟ يعني اللي هو الخط المستقيم ده. تمام، 1 بكسل ايه؟ سوليد. وتكتب اي ايه؟ لو انت ما كتبتش اللون فهو هيعمل لك شكل البوردر كده، مثلا وليكن لونه ايه؟ ريد، عشان خاطر ايه؟ يبان معاك. تمام، يبقى بان معاك ايه؟ البوردر اهوت. تمام يا صاحبي. تمام، يبقى انت دلوقتي عملت ايه؟ بوردر حوالين مين؟ العنصر. تمام يا صاحبي. تمام. طيب لو انت عايز مثلا ده يبقى مثلا 5 بكسل، عايزه يبقى سميك شويه، عادي انت ممكن تخليه يبقى ايه؟ سميك. طب انت مثلا مش عايزه يبقى سوليد، ممكن يبقى مثلا داشد. تمام، يبقى مثلا ايه؟ داشد. يعني ايه داشد؟ يعني نقط زي ما انت شايف كده. تمام، وهكذا بقى يا صاحبي. انت ممكن ايه؟ تقعد بقى ايه؟ تختار انواع الايه؟ انواع البوردر بقى. تمام. تمام، يبقى دلوقتي مثلا ممكن تخلي نوعه تاني، بس هو اللي اتعرف عليه اللي هو يبقى ايه؟ اللي هو يبقى سوليد يعني. طيب دلوقتي ممكن اديله تنسيقات تانية. ممكن عادي تقوم جاي انت قايل له ايه؟ والله بوردر توب، داش توب، عادي خالص. زي البادنج والمارجن تديله بس بوردر ايه؟ من التوب. هتقول له برده 2 بكسل مثلا سوليد مثلا جرين. تمام، هي ايه؟ هيعمل لك بوردر من فوق 2 بكسل سوليد جرين. عايزه مثلا يعمل لك من تحت، هتقول له ايه؟ بوردر ايه؟ بوتوم، عادي خالص بوتوم. تمام، هيعمل لك ايه؟ بوردر من تحته كده اللي هو ايه؟ 2 بكسل، 2 بكسل سوليد بلونه جرين. عايزه من على الشمال هتقول له ايه؟ من الليفت اهو ليفت، عادي خالص هيعمل لك ايه؟ بوردر من الليفت. طب عايزه من على اليمين هتقول له ايه؟ بوردر رايت، عادي جدا. يعني انت شوف انت عايز الحدود تبقى فين وهو هيظبطها لك. طيب خلينا بس ايه؟ البوردر في العموم. تمام. طيب دلوقتي كده ايه؟ احنا عملنا بوردر. هل ينفع اديله بادنج ومارجن والكلام ده كله؟ ايوه يا صاحبي، عادي خالص تديله مارجن اهوت عادي، او بادنج مثلا ايه؟ عايزه يديله بادنج مثلا من فوق مثلا ايه؟ 30 بكسل، ومن 30 بكسل. تمام، 30 بكسل من فوق ومن تحت، ومن على اليمين ومن على الشمال كام؟ ايه؟ 10 بكسل من على اليمين ومن على الشمال. يبقى هو كده ايه؟ اخد 30 بكسل من فوق ومن تحت، ومن على اليمين وعلى الشمال ايه؟ 10 بكسل. تمام يا صاحبي. تمام جدا. طيب ما تخليهاش 30، خليها مثلا ايه؟ 15. 15 يا عم، مش 150. 15 بكسل بس ايه؟ كفايه كده. تمام يا رايق. تمام يا رايق. وممكن تديله كلر عادي، ممكن تديله مثلا كلر عادي خالص، تقول له مثلا ايه؟ ان الكلر بتاعته تبقى اي حاجه بقى، يعني مثلا ايه؟ ريد مثلا، اي حاجه يعني. اقعد بدل بقى في الايه؟ في الالوان. عايز تديله باك جراوند، درب بقى على الايه؟ باك جراوند كلر مثلا، او باك جراوند جريدينت، ايا كان ايه النوع بتاعك. مثلا خلينا نعمل باك جراوند مثلا جريدينت مثلا، تقول له جريدينت مثلا، او ايه؟ لينير جريدينت. تمام، وتقول له مثلا 2 مثلا رايت. وتقول له مثلا الالوان بتاعتك ايه؟ يبقى مثلا هاش مثلا 8 تمانيات، واللون التاني مثلا يبقى هاش مثلا اللون مثلا 2 2 2 كده بالمنظر ده مثلا. تمام، تقعد بقى ايه؟ تظبط دنيتك انت يا صاحبي، وتقعد ايه؟ تروق على الكلام. تمام. تمام، ده بالنسبه لايه؟ للبوردر العادي خالص. طب عندك حاجه تانية اسمها ايه؟ بوردر راديوس. تمام،
يعني ايه بوردر ريديوس؟ يعني ايه ريديوس يا صاحبي؟ اصلا الريديوس معناها نص القطر. تمام. طيب انا دلوقتي عايز اعمل بوردر ريديوس، يعني ايه الكلام ده؟ تعالى بس نشوف يعني ايه بوردر ريديوس وبعد كده نتكلم بقى. بص يا صاحبي، شفت الزرار دوت؟ الزرار ده معمول له ايه؟ لو انت قربت معايا كده هتلاقيه معمول له ريديوس، يعني حواف كده، ان هو جاي بكيرف كده، صح؟ هتلاقي برضو مين تاني؟ هتلاقي حاجات تانية كتير برضو نفس الكلام، الزرار ده جاي بايه؟ بحواف كيرف كده. تمام. طيب تعال نبص برضو على البوردر ريديوس، هتلاقي مثلا عندك ايه البوردر ريديوس. تمام، او الراوندد بوردر اهوت، هتخش عليه هتلاقي ايه؟ عامل لك ايه؟ حواف اهو. تمام. تمام، تعالى بقى نشتغل. يلا بينا. هنيجي هنا كده وتقول له ايه؟ البوردر. لازم تدي له بوردر الاول، لازم تقول له البوردر كذا الاول. بوردر مثلا ايه؟ 2 بكسل سوليد، مثلا لونه ريد مثلا. تمام. وبعد كده تقول له ايه؟ والله انا عايز البوردر ريديوس بتاعه. بوردر الريديوس بتاعه بقى، الريديوس بتاعه يعني نص القطر بتاعه، يبقى مثلا ايه؟ 20 بكسل. طب 20 بكسل دي بناء على ايه؟ يعني من كل النواحي يبقى 20 بكسل. تعالى مثلا ايه؟ نعمل له ايه؟ بادنج مثلا 15 بكسل من كل حته مثلا. تمام. يبقى البوردر من كل حته يبقى ايه؟ يبقى بالمنظر ده، يبقى اللي هو الكيرف. تمام يا رايق؟ تمام، يبقى ليه كيرف مثلا من كل حته. طب افرض مثلا انا مش عايزه من كل حته مثلا، يعني تعالى مثلا نشيل عشان خاطر ايه؟ اروق عليك. تعالى. تعالى. بص، خلينا مثلا مش اتش 1، يعني مثلا تعالى نعمل ايه؟ تعالى نعمل انبوت مثلا، يعني او زرار مثلا، ايا كان ايه. يعني خلينا نعمل مثلا انبوت بزرار، يعني تعالى كده اهو فورم، وتعالى نعمل فيها ايه؟ تعالى نعمل فيها input اهو. input مثلا، والنوع بتاع النوع بتاعه التكست. تمام. وتعالى نعمل تحته ايه؟ زرار مثلا submit. تمام. button مثلا. تمام كده، ونقول له مثلا ايه؟ send مثلا، اي حاجه. تمام كده. طيب ماشي، حلو جدا. تعالى بقى ايه؟ نعمل ده بعده بي ار مثلا عشان خاطر نخلص، عشان يجي تحته كده، وكمان واحده ايه؟ بي ار. طيب حلو جدا. طب احنا عايزين ايه دلوقتي؟ احنا دلوقتي عايزين ننسق الشكل ده. تمام. تعالى نعمله بس بليس هولدر كده، بليس هولدر نخليه مثلا ايه؟ وليكن نيم مثلا، اي حاجه. تمام كده. تمام يا صاحبي. طب احنا عايزين ايه بقى؟ تعالى ننسق مع بعض. والله انت عندك ايه؟ انت عندك انبوت، صح؟ انت عندك فورم اهي. فورم اهو، جواها ايه؟ جواها انبوت بقى، عشان ايه؟ نراجع بقى الاكواد بقى يا صاحبي. تعالى بقى نراجع مع الاكواد مع بعض بقى. جواها ايه؟ جواها انبوت. طب الانبوت دوت انت عايز ايه؟ والله انا عايز البوردر بتاعه اهو. بوردر مثلا ايه؟ 1 بكسل سوليد. ماشي. يبقى ايه؟ يبقى مثلا 1 بكسل سوليد يبقى بالمنظر ده. تمام. عايز اللون بتاعه مثلا يبقى اي لون، يعني مش هتفرق. تمام كده. وليكن اللون مثلا ده. تمام. يبقى لون ايه؟ يبقى لون شفاف شويه، او لون غامق شويه عادي، تقوم جاي ثلاث تلاتات مثلا، يبقى لون ايه؟ غامق شويه. تمام. وتقول له مثلا عايز بادنج، يبقى بادنج مثلا منين؟ من فوق مثلا من تحت 10 بكسل، ومن يمين ومن الشمال ايه؟ 15 ايه؟ بكسل مثلا. تمام. يبقى انت عملت الايه؟ البادنج بالمنظر ده. تمام يا صاحبي. تمام. عايز مثلا تديله ايه تاني؟ عايز برضو اديله ايه؟ بلاش من فوق من الشمال 15 بكسل، يبقى برضو 10 ايه؟ 10 بكسل. يبقى من فوق من تحت 15، ومن على اليمين ومن على الشمال هو اللي يبقى ايه؟ هو اللي يبقى 10 بكسل. تمام، عشان يبقى شكلها ابن ناس كده. طيب حلو جدا. برضو لا، خليها ايه؟ 10 بكسل من كل حته. خلاص يلا بينا. طيب حلو قوي، شكله ابن ناس اهو. طيب عايز ايه بقى؟ عايز البوردر ريديوس بتاعته يبقى مثلا ايه؟ اقعد بقى ايه؟ نسق بقى. يعني ايه الكلام دهوت؟ يعني عايزه من جميع النواحي، يعني من كل حته مثلا ايه؟ 20 بكسل. تمام. يبقى او 30 بكسل، 20 ايه؟ 20 بكسل مثلا، يبقى بالمنظر ده هيبقى ايه؟ 20 بكسل بالمنظر ده كده. تمام. تمام حلو جدا. طب افرض انت مش عايزه 20 بكسل، انا عايزه مثلا 10 بكسل. تمام. يبقى هو ايه؟ هيتعمل ايه؟ 10 بكسل بالمنظر ده كده، يبقى انت عملته ايه؟ 10 بكسل. طب افرض مثلا انا عايزه البوردر ريديوس مثلا ايه؟ داش. البوردر يبقى بوردر مثلا مش يعني مش ريديوس من كل حته، لا انا عايزه بوردر بوتوم ليفت. يعني ايه بوتوم ليفت ريديوس؟ يعني من ناحيه البوتوم ناحيه الليفت. تمام. يبقى كام؟ يبقى 10 بكسل. تمام. والبوردر راديوس من ناحيه البوتوم، البوتوم بس رايت مثلا، تغير في كلمه ليفت تشيلها وتقول تحط كلمه ايه؟ رايت. تمام. يبقى هيبقى بالمنظر ده كده. طب افرض مثلا انت مش عايز كلمه بوتوم، انا عايز كلمه توب رايت، يبقى تقول له ايه؟ توب رايت، يبقى من فوق من ناحيه الايه؟ الرايت، يبقى بالمنظر ده كده. تمام. طب افرض مثلا انت عايز ايه؟ اللون يبقى برده من ناحيه ايه؟
اللون يبقى من ناحيه مثلا التوب، بس ناحيه الليفت، اللي هو اللي هنا كده، اللي هي دي. تمام، التوب ليفت اهو، تقول له ايه ليفت، وهكذا يبقى هيعمل لك ايه التوب ليفت. تمام. طيب وهكذا بقى، يبقى انت ايه بتقعد تبدل في الايه في البوردر، مثلا انت عايزه يبقى من كل حته مثلا يبقى ايه التوب رايت اهو، توب رايت، يبقى قصدي البوتوم رايت دي رايت، ولكن هتبقى ايه هنا بدل التوب هتبقى ايه بوتوم. تمام تمام، يبقى كده ايه اتعمل كله، يبقى انت ده كله كده اصله ايه، اصله بوردر راديوس 20 او 10 بكسل. تمام، بس كده. تمام يا رايق، تمام يا رايق، نفس الكلام يا رايق، تاسك عليك انك انت تعمل ايه الزرار بتاع ايه السند دهوت، يعني اعمله انك انت تعمل بوردر ريديوس بقى، وبدل الباك جراوند كلر بتاعته وظبطه وايه، ولو انت عرفتش تعمله اشوفك الدرس الجاي ونعمله ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.